نهاركم اعزائي بكل خير. اليوم وصفتنا الرز بالطاووق. الطاووق كنت قبل عملت لكم اياه وصفه بفيديو لحالها، نزلتها حاحط لكم اللينك تبعها بالدسكربشن. اذا بتتذكروا بالفيديو انا خبرتكم انه لو بقي او بحاجه لو كان في مي كتير انا بحاجتها، فبقلكن عنها بعدين، انا هيك قلت لكم. ولكن اذا بقي معنا مي فانا بستخدمهم هلا مع الرز، يعني ما بكب انا ميه الطاووق. لكن اذا في عندي هون طاووق مطبوخ خالص جاهز للاكل، في عندي هون كبيتين رز، في عندي هون بهار الكبسه، ححط بهار الكبسه، انتم فيكم تحطوا اللي بدكم اياه، في عندي حب هيل، في عندي هون كبش قرنفل. على فكره انا ما حكتر البهارات لانه اوريدي الطاووق هو مبهر وكل شيء بقلبه. في عندي ملح، زيت، في عندي صوص البندوره، بندوره معصوره او ممكن تطحنوا البندوره على البلندر، وفي عندي مي سخنه. عاده لكل كبايه رز بنحط له كبايتين مي سخنه. يلا حنبلش بالوصفه. اولا ححط الزيت، عم بستخدم هون زيت نباتي. بس لانه الرز بحب الزيت او الزبده او السمنه، حسب انتم شو بتستخدموا للرز. اذا لو في صوص هون انا عندي كلهم بدي انزلهم لانه كلهم بحاجه لهم، بيعطوا للرز نكهه كثير طيبه. اذا حطيت الطاووق مستوي، نحن مش بحاجه انه بدنا نسويه. من بعدها بدي احط عليهم البهارات اللي هو بهار الكبسه مع الهيل مع كبش القرنفل. انتم بدكم تزيدوا اي شيء، بدكم تزيدوا حار، بدكم تزيدوا شيء ثاني، هيدا بيرجع لكم. هحط عليهم صوص البندوره، اذا ملاحظين انا ما عم بعطي وقت لانه اصلا مستويين. هحط عليهم صوص البندوره وبندوره معصوره اللي بدكم اياه. انا عاده لما اطبخ ما بنقع الرز، انا عاده كل الرز اللي بطبخه انا ما بنقعه قبل بوقت. فهلا بس بدي غسله وبرجع لكم. اعزائي من بعد ما غليوا مع الصوص ومثل ما شايفين شكلهم كتير كتير حلو، ومن بعد ما غسلت الرز، من بعد ما صولت الرز، هلا صار فيني احطه فوق الخلطه. بنصحكم تجربوها، كتير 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 طيبه. اذا عم بحرك المزيج مع الرز مع الطاووق، اكل كتير طيبه، بنصحكم تجربوها. بس شوي يمتزج الرز معهم بحط عليهم المي السخنه اللي هون ما اخذ وقت لانه اصلا الطاووق مطبوخ خالص. بحط عليهم المي السخنه، ما حياخدوا كل كميه المي لانه نحن حاطين بقلبهم عصير البندوره، ونحن بنقدر اذا بدهم بعد مي او لا. بحط عليهم هلا الملح. انا خبرتكم انه عاده كل كبايه رز بتاخد كبايتين مي. كمان ما كترت ملح لانه اصلا بالطاووق موجود فيه ملح، بتتبيله الطاووق موجود البهارات كلها اللي نحن بدنا اياها وموجود ملح، فحطيت ملح بس على للرزات يعني. هلا بدي وطي الغاز وغطيهم واتركهم ليستووا ان شاء الله. مشاهدينا مثل ما شايفين صاروا جاهزين الرزات، شايفين ما شاء الله شيء بشهي. فبشوفكم ان شاء الله بمرحله السكب. مشاهدينا اذا هيدا الرز مع الطاووق صار جاهز وسكبته بصحن التقديم. فبتمنى تكون وصفتي نالت اعجابكم، بتمنى تجربوها وتخبروني رايكم. انا بتشكر كل حدا عم يدعمني. ما تنسوني من اللايك والسبسكرايب والشير، وبشوفكم بفيديو تاني باذن الله. مع السلامه.